السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. النهارده هنعمل صينية الفراخ. معانا صينية فراخ في الفرن بطريقة حلوة ان شاء الله، هتعجبكم بطريقة سهلة. بس احنا هنسلق الفراخ. طبعا الفراخ دي غسلناها كويس، حطيناها في مية وملح وليمون ودقيق وغسلناها كويس وشطفناها كويس. بس انا هسلقها الاول وبعد كده هنشوف هنعمل ايه تاني. يلا هننزل هنا الفراخ معانا هنا اهو. دي مية سخنة اهي، هننزل فيها الفراخ زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا هننزل فيها بصلايه اهي. وطبعا دي طماطم مطحونه، انا طحناها ومصفياها من القشر اللي فيها. تمام. وهرش لها حبه ملح برضه. تمام كده. طبعا معانا قرنين فلفل رومي، ومعانا قرن شطه، واللي مش حابب يحط شطه عادي مفيش مشاكل. ومعانا 3 بصلات، البصل هنقطعه جوانح. ومعانا عصير طماطم. دي للتتبيل بتاع الفراخ، هنقطع مع بعض كده اهو. والحاجات دي كلها هننزلها الكبه، نحطها في الكبه تتخلط ما عدا البصل مش هنحطه. البصل هنقولها هنعمل في بعدين. طبعا بعد ما خلطنا مع بعض كده يا جماعه الفلفل كده بالطريقه دي والبصل جوانح، هننزل فيه بالكبه. البصل مش هننزل بيه ومعانا فص الثوم، قطعه من الثوم. تمام. هننزل فيه بالكبه. طبعا بعد ما طحنا الفلفل في الكبه هننزل بالطماطم، وننزل بالفلفل اللي طحناه، وننزل بالتوابل. معانا معلقه ملح صغيره، ومعلقه كرك بتاع فلفل اسمر، ومعلقه كزبره مع كمون. وهنقلب كله مع بعض. هنضيف حبه زيت، نجي معلقتين كده ولا حاجه، حبه زيت صغيره كده وهنقلب. طبعا كده الفراخ خلاص طلعناها من الشوربه وبردت. طبعا هنا التوابل، هنا لو الخلطه اللي احنا عاملينها دي، لو انت عايزه تحط اي توابل تاني حباها حط، حابه تحطي توابل فراخ اي توابل حباها حطي تاني. تمام. طبعا الفراخ هنا هنحطها كده اهو، وهرفع الجلده دي كده واحط تحتها التتبيله اللي احنا عاملينها. دخلي التتبيله كلها فيها كده. تمام. عادي نزل الجلده تاني بتاعتها، توبلها كلها من هنا ومن هنا. زي ما حضراتكم شايفين كده. حطي تحت الجلد عشان يشرب. تمام زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا بعد ما خلصنا التتبيله وعملنا الفراخ كلها اهي بالطريقه دي. طبعا البصل ده اللي كنا مقطعينه جوانح مع بعضينا، خدته تشويحه كده بمعلقه سمنه، تشويحه بسيطه كده، وحطيت عليه كمون وملح وفلفل اسمر. وهنحطه طبعا على وش التتبيله كده، بيديها طعم جميل. اول ما بيتحمر مع الفراخ كده بيديها طعم جميل جدا زي ما انتم شايفين حضراتكم كده. طبعا بعد ما خلصنا وتوبلناها سيبناها في التتبيله 10 دقايق تشرب من التتبيله. بعد كده دخلناها الفرن هي. طبعا انت لو مش حابه خطوه البصل، لو مش حابه تحطيه عادي استغنى عنه عادي يعني. تمام. واحنا هنخليها في الفرن هنا اهي، وبعد ما نخلص نرجع لكم تاني. يلا يا حبايبي، بعد ما طلعنا الصينيه من الفرن زي ما انتم شايفين كده بالطريقه دي، مش عايزه اقول لكم ريحتها عامله ازاي، جميله جدا. بتمنى انكم تجربوا الوصفه دي. طبعا جميله خالص. بتمنى ان الفيديو يعجبكم، وان شاء الله تعملوا لايك